من الحدود للحدود، من الشرق للغرب، مرحبا بكم معنا مع وزارة العرايس. جبنا لكم شوية جديد خاوتنا. عندنا هذو les piques تاع الترك، حاجة شابه، فيه 4 pièces، drap pique، drap و deux coussins، 290، 290، حاجة شابه في النقي تاع الترك، deux places، فيه deux 20، deux 40 تاع ها ال métrage، drap deux 20، deux 40، وال pique فيه 2 متر، 2 متر 30، والمخايد 70 على 50، 290، 290. فيه كاع les couleurs شابين، هاهم les couleurs تاعو كامل، 290. يدخلونا les draps housse تاع une place، deux places، 60 mille، 60,000، هاهم كاع les couleurs تاع deux places ب 60,000. ها هادو كامل les couleurs، هادو 60 mille، فيه متر وثمانين على 2 mètres، deux places، هادو كامل les couleurs. وعندنا تاع بلاصة 40 mille، هاهم من une place 40,000، فيه 90 على متر و90. دخلنا سرابت كبيرة وصغيرة، واحدة كبيرة وصغيرة، 180 mille، وحدة كبيرة وحدة صغيرة ب180,000. ثانيك حاجة شابة كبيرة، كبيرة serviette وفيها les motifs، الحاشية تاعها ب les motifs، هذيك كبيرة وهاي الصغيرة تاعها 180، فيها les couleurs. توبي هذه خدمناها من قبل، خلاصت وعاودت دخلت، 180، واحدة كبيرة وحدة صغيرة، فيها تاع نساء وفيها تاع رجال. هذه كروفات تاعها، هاي الموف ثانيك فيها l'aubergine هذه، وفيها تاع رجال، رجال deux couleurs، فيها ال gris وفيها ال marron، في زوج 180، سومة وحدة، وحدة كبيرة وحدة صغيرة. وعندنا تاع 100,000، تاع 100,000 مازالت لنا موح، عاود دخلت تاع 100 mille، 100 mille، وحدة كبيرة وحدة صغيرة، هذه الكبيرة تاعها وفيها وحدة صغيرة، 100 mille، 100,000، حاجة شابة تاع كل يوم تاع دار. هادشي les couleurs تاعها موحا، كاين ال bleu crevette، ال blanc، ال gris، bleu pétrole، وهذيك الكروفات، كاع les couleurs شابين تاعها، six couleurs، ستة les couleurs. هذا واش عندنا موح خاوتنا، مرحبا بكم معنا. رانا في المحل تاع باب السبت، عندنا محل في باب السبت تحت موبيليس داخل centre commercial La Ville de Rose، وعندنا محل في ولاد يعيش عند البوسطة تاع جواجلة واسمو Printemps. مرحبا بكم معنا والسلام عليكم ورحمة الله.